لوحدة واستقلال لبنان. أود أن أشكر مجددا إيطاليا والأمم المتحدة لتنظيم ورئاسة هذا المؤتمر، وقد تحملت فرنسا في خلال مؤتمر روما مسؤولياتها في مصلحة تعزيز قدرة لبنان وشراء أيضا معدات من 400 مليون يورو لتجهيز قواته. إلا كانت خطوة مهمة وقد نجحنا فيها سويا. وفي مجال الأعمال الطارئة الإنسانية في مؤتمر بروكسل 2017 قام المجتمع المدني المجتمع الدولي بتوفير مساعدته. qui aujourd'hui ne lui permettent plus de fournir à tous ses citoyens des services publics essentiels dans de bonnes conditions. Et d'autre part, le Liban a besoin, par le Fonds monétaire international et la Banque mondiale, a permis de formuler un diagnostic clair de la situation économique du Liban et de ses perspectives. والنمو الاقتصادي للبنان من خلال الإصلاح وعبر المؤسسات، وأن العمل الذي تم استعدادا لهذا المؤتمر من قبل المصرف الدولي البنك الدولي سمح بالإعراب عن تشخيص واضح للوضع الاقتصادي في لبنان والأطر المستقبلية، وهذه الأعمال تم تعزيزها من خلال تبادلات مع المجتمع المدني والقطاع الخاص. وفي البدء تم إظهار تشخيص واضح جدا نال إجماع عام من جهة إن لبنان بحاجة إلى استثمارات مهمة لإعادة بناء بنى التحتية، ولم يعد الآن فقط أهمية تقديم وتوفير أعمال البنى التحتية للشعب اللبناني. ولبنان أيضا بحاجة إلى إصلاحات كبيرة ومهمة، إصلاحات بنيوية وأيضا في القطاعات المتعددة. وإن استقرار لبنان من الناحية الاقتصادية يعتمد على حركة مشتركة من جهة الإصلاحات، وهذا عمل لبناني، وأيضا الدعم الدولي من المجتمع الدولي. إذن الإصلاحات والدعم الدولي، وعلى هذا الأساس سنتعهد اليوم بتعهدات حسية ومهمة، وستكون التزامات من الجهتين، لأن الدعم الدولي يشارك الإصلاحات التي سيعرضها رئيس المجلس. وأود هنا أن أشدد على التزام وتعهد السلطات اللبنانية في هذا المسار، وحضوركم عزيزي السيد الحريري وعدد كبير من الوزراء الممثلين لتنوع الحكومة اللبنانية تظهر وتشهد عن ذلك بقوة. في هذين المجالين اللذين ذكرتهما الآن، الاستثمار والإصلاح، إن السلطات اللبنانية بذلت جهدا في وضع ورسم أيضا وجهات نظر ومشاريع مستقبلية طويلة الأمد وقصيرة الأمد، ووضعت أيضا مشاريع استثمارات وبرنامج إصلاحات سنتم بالكشف عليه سويا اليوم، وهو نتيجة عمل يتمتع بالمصداقية وطموح تم أيضا بتعاون كبير ووثيق مع الدول الشريكة والمؤسسات الدولية. وإلى ذلك سيضاف إليه أيضا متابعة دائمة ومستمرة وإعلانات والتزامات سيتم الإعلان عنها اليوم. وأود أن أضيف هنا أن الديناميكية التي أنتجها مؤتمر صدر ساد قد أظهر أيضا نتيجة، وقد تبنى لبنان وصدق على الميزانية 2018، وهذه كانت الأولى منذ زمن طويل. وأيضا قام مجلس النواب اللبناني بالإقرار أيضا إصلاح عدد من الإصلاحات، وهي مهمة أيضا في إطار البرامج التي تنوي السلطات اللبنانية تنفيذها. سيد الرئيس رئيس مجلس الوزراء ستعرض علينا المشاريع التي تم تحديدها والإصلاحات التي تم تحديدها أيضا، ومن جهتنا سنعلن عن التزاماتنا، مع العلم أنه إلى جانب الدولة والدول والمؤسسات المشاركة للقطاع الخاص الممثل هنا اليوم والذي سيعرب عن وجهة نظره، سيكون عليه أن يلعب دور كامل أيضا في عملية التحويل هذه. وإن فرنسا
تعلن اليوم عن جهد أيضا طموح إلى جانب الطموحات أيضا والأمل التي تضعها في لبنان، وتشمل ذلك 500 مليون يورو من الهبات أيضا. هذا ما كنت أود أن أقوله حضرة رئيس مجلس الوزراء لأبدأ أعمالنا اليوم، ومع الترحيب هنا لكل الحضور، والكلمة الآن إلى رئيس مجلس الوزراء اللبناني. Monsieur le ministre, الوزير، سيداتي سادتي، أود أولا أن أعرب باسم حكومتي امتناني الكامل للرئيس إيمانويل ماكرون، لفرنسا أيضا وحكومتها لدعوتها لهذا المؤتمر الداعم للاقتصاد اللبناني، ونحن أيضا ممتنون أيضا لكل الحاضرين هنا اليوم. فحضوركم يعرب ويشهد على الأهمية التي تضعونها في استقرار لبنان. نحن بلد صغير ونواجه تحديات عظيمة وكبيرة اقتصادية سياسية وأمنية، وإن هذه التحديات تتعزز أيضا وأصبحت أكبر بسبب الحرب السورية وأزمة النازحين السوريين في لبنان خلال السنوات الثلاث الماضية، وبسبب أيضا الأزمة السورية. قبل الأزمة السورية كان بلدنا يعرف نمو من 8%، ومع ظهور الحرب في سوريا ووصول النازحين بعدد كبير إلى لبنان انحدر هذا النمو إلى معدل من 1% وأقل. ووفق البنك الدولي إن خسارة النمو الاقتصادي التي واجهها لبنان بسبب الأزمة السورية كانت من 18 مليار دولار حتى العام 2015، وإن الفقر والبطالة قد ازدادا بشكل واضح وكبير، وإن التصدير اللبناني قد انخفض من الثلث، وإن الفارق بين العرض والطلب بالنسبة للبنى التحتية قد ازداد بسبب وجود هذا العدد من النازحين السوريين، بينما كانت البنى التحتية العامة الموجودة قد تدهورت أوضاعها. فيما يتعلق بالدين الإضافي اللبناني بسبب وجود أكثر من 1,000,000 نازح سوري على أراضينا، كان من 6 مليارات دولارات حتى العام 2016. مثلا قامت المؤسسة الدولية باحتساب أنها فقط الكلفة الكهربائية بسبب وجود النازحين قد كلفتنا مليار دولار حتى 2016، وإن هذه التطورات Le soutien de la communauté internationale s'est clairement manifesté durant les réunions du groupe de soutien international et rondeur et nos institutions. La formation de mon gouvernement, les efforts domestiques entrepris ont stabilisé le pays, restauré le fonctionnement des institutions. إن تشكيل حكومتي والشهود المحلية التي قامت بإعادة الاستقرار للبنان، وكل هذه أيضا ما زالت رهن الأمن والحفاظ على الأمن، وتم تعزيز ذلك أيضا عبر الالتزام الذي اتخذته كل الأطراف في قانون الأول المنصرم في سياسة النائب النفس. إن دعم المجتمع الدولي قد ظهر بوضوح أيضا خلال اجتماعات الدول الداعمة الدولية وخلال مؤتمر روما 2، ويظهر كل ذلك الأهمية التي يضعها كل أصدقاء لبنان في استقراره وأمنه. سيداتي سادتي، أصدقاء لبنان الأعزاء،
إن إعادة إطلاق العمل في لبنان يجب أن يتم، وإن التدابير التي اتخذتها حكومتي خلال الأشهر الماضية ضرورية ولكنها غير كافية. التحدي اليوم هو إعادة قلب ميازين النمو وإعادة محاربة البطالة، وعلى الحكومة أن تأخذ الدور الأساسي في ذلك. لذلك مع هذا الهدف نحن متواجدين اليوم هنا لنعرض عليكم الرؤية الشاملة لحكومتنا بهدف تعزيز الاستقرار والنمو وخلق الوظائف، وهي تعتمد على 4 أعمدة مشتركة. أولاً تعزيز الاستثمارات في البنى التحتية من خلال وضع مشروع طموح للاستثمارات في الرأسمال. ثانياً ضمان أن هذا البرنامج، برنامج الاستثمارات، سيتم تنفيذه في إطار مالي واقتصادي ومحاربة الدين المستدام من خلال تعزيز مالي يهدف إلى تخفيض ب5% أيضا على السنوات ال5 المستقبلية. ثالثا تطبيق إصلاحات بنيوية ومؤسساتية يحتاج إليها لبنان للوصول إلى نمو مستدام ومدعوم يقودها القطاع الخاص عبر مساواة اجتماعية مناصفة، وذلك أيضا عبر محاربة الفساد، حوكمة مالية أفضل، وتطوير وإعادة تعزيز أيضا القطاع العام، وعملية تموين أيضا وتوريد، والمصادقة على قانون جديد أيضا، وأيضا تخفيض وتحسين أيضا الجمارك أيضا، وتعزيز القطاع الرقمي في الحكومة، ومن خلال أيضا الإصلاحات الضرورية في القطاعات المؤسساتية لجعل هذه القطاعات تتمتع بفعالية أكبر واستدامة أكبر. ورابعا تطوير استراتيجية تنويع في القطاعات المنتجة، وتحقيق أيضا إمكانية تصدير من لبنان. سيداتي سادتي، ضمن هذا الجهد لبنان لن يتمكن من النجاح بمفرده، وهو بحاجة إلى دعم المجتمع الدولي. وهذا إشارة وضيحة وحسية ستكون عبر الهبات والقروض التي سيعطي ذلك الأمل الضروري لكي نتمكن من تحقيق رؤية الموضوعة من قبل الحكومة، وسيعزز أيضا ذلك الثقة وسيساعد لبنان للوصول إلى هذا الجهد في النمو وخلق الوظائف. أناشدكم اليوم للبناء والاعتماد على التطورات الإيجابية لتعزيز استقرار لبنان، وأقول ذلك لكم بكل صراحة. لا يتعلق الأمر فقط باستقرار لبنان بمفرده، فإن ذلك يتعلق باستقرار المنطقة بأكملها، وإذن بعالمنا جميعا. شكرا.